ارتفعت حصيلة ضحايا الفيضانات المدمرة في إسبانيا إلى 213 قتيلا فيما تتواصل عمليات البحث عن مفقودين قال الجهاز الذي ينصق خدمات الإغاثة إنه تأكد من مصرع 204 أشخاص على الأقل في منطقة بانينسيا فيما سقط باقي الضحايا في مقاطعتي كاسيا لامانشا والأندلس وعلن رئيس الحكومة الإسبانيا فيدرو سانشيز أمثي أن السلطة التنفيذية تعتزم إعلان المناطق المتضررة بشدة من الفيضانات مناطق من كوبا